اوكي. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وقائدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. في البداية طبعا أمسي عليكم بالخير وأشكركم، وأنا متشرف في حضوركم الكريم جميعا، وإن شاء الله هذا التجمع الطيب المبارك يكون منطلق إن شاء الله، وهذا الجمع وتبادل الآراء يكون منطلق وتجمع تستفيد منه الكويت في القادم من الأيام، وخصوصا أننا يعني من الواضح أننا على مشارف مرحلة جديدة. نعم، نحن متفائلين، ومن حقنا أن نكون متفائلين على حذر، ولكن بالنهاية هي فرصة، والفرص تمر مر السحاب، يجب أن نستغلها على النحو الأمثل. وأنا أتصور الشعب الكويتي هو يعني متعطش لمثل هذه الفرصة، ومستعد ومليء بالحماس ومليء بالرغبة في الإصلاح، ويتطلع ومتشوق أن توضع بلده ووطنه على مسار الإصلاح الاستراتيجي وليس التكتيكي الذي يتجاوز في الكويت من مرحلة إلى مرحلة فقط لاستبدال فريق بفريق. نحن لا نتمنى ذلك. وفي هذا اليوم سأعرض شيء من منطلقاتي وأسباب نزولي في هذه الانتخابات، وكيف أنظر أنا لهذا الوضع وهذه المرحلة المستجدة. طبعا مطالبنا إحنا كشعب مطالب واضحة وبسيطة ومباشرة. إحنا نبي وطن نشعر فيه بالأمن، بالأمان، نشعر أن مستقبلنا مؤمن لأنفسنا ولأولادنا. وإحنا كأمة سمانا الدستور مصدر السلطات، انعكست رغبتنا هذه البسيطة في مقدمة الدستور، لما كتب في مقدمة الدستور عام 1962 رغبة في استكمال أسباب الحكم الديمقراطي لوطننا العزيز، وإيمانا بدور هذا الوطن في ركب القومية العربية وخدمة السلام العالمي والحضارة الإنسانية، وسعيا نحو مستقبل ينعم فيه الوطن بمزيد من الرفاهية والمكانة الدولية، ويفيء على المواطن مزيدا كذلك من الحرية السياسية والمساواة والعدالة الاجتماعية، ويرسي دعائم ما جبلت عليه النفس العربية من اعتزاز بكرامة الفرد وحرص على مصالح المجموع وشورى في الحكم مع الحفاظ على وحدة الوطن واستقراره. وبعد الاطلاع على القانون رقم كذا، وبناء على ما قرره المجلس التأسيسي، صدقنا على هذا الدستور وأصدرناه. إذن مبرر وجود دستور كويتي، مبرر وجود الدستور بمواده الكثيرة هو الإنسان الكويتي. سبب وجود دستور هو الإنسان الكويتي، وعندما أقول الإنسان الكويتي يعني الأسرة الكويتية، لأن لأجل الإنسان الكويتي ولأجل الأسرة الكويتية كتب الدستور بكل مواده. وإذا كان الدستور هو تفسير لمقدمة الدستور، وإذا كانت مقدمة الدستور هي ملخص فكرة الدستور، فكما رأينا أن الدستور كله مكتوب لأجل الإنسان الكويتي والأسرة الكويتية. وحيث ورد في المادة 9 أيضا: الأسرة أساس المجتمع، قوامها الدين والأخلاق وحب الوطن، يحفظ القانون كيانها ويقوي أواصرها ويحمي في ظلها الأمومة والطفولة. هذه المنطلقات يجب أن تكون واضحة في بداية كلامنا، يجب أن تكون متبلورة، لأن هذه هي المنطلقات لكل شيء سنقوله فيما بعد. وعندما نقول الأسرة الكويتية فبالبداهة تنبثق مجموعة من الاهتمامات هي الشغل الشاغل لكل أسرة. الأسرة مرتبطة بالاقتصاد، ولذلك يجب أن نتكلم عن اقتصاد الدولة الذي تعيش الأسرة تحت تأثيراته. الأسرة مرتبطة بالتعليم، لذلك يجب أن نتكلم عن السياسات التعليمية
المتبعة في الكويت وكيفية بنائها أو هدمها للنشء وللإنسان الكويتي. الأسرة مرتبطة بالصحة، ولذلك يجب أن نتكلم عن الخدمات الصحية ومستوياتها وكيفية تطويرها لأجل الإنسان ولأجل الأسرة الكويتية. الأسرة مرتبطة بالثقافة العامة المتمثلة في دين الدولة ودين البلد وأعرافه وثوابته الأخلاقية وجوانبه المعرفية والقيمية بشكل عام. الأسرة مرتبطة بالمستقبل، ولذلك يجب أن يؤمن مستقبل الأسرة، يجب أن يؤمن مستقبل الإنسان الكويتي. تأمين المستقبل مرتبط في 3 أمور. أولا محاربة الفساد، لأن مسألة الفساد مسألة وجودية. في حال استشرى الفساد فإذا نحن نسير باتجاه اللاوطن، ونحن رأينا عدة دول انهارت تماما وأصبحت دول فاشلة بسبب الفساد. فإذا بالنسبة لنا كفرد وكأسرة مسألة الفساد مو مسألة أنها تتطور البلد أو تتراجع أو لا تتراجع، لا، بالنهاية هذا الشيء رصاصة سترمى في مصيري وفي مستقبلي كفرد وكأسرة. وإذا كان سابقا نقول يجب أن نحارب الفساد كي تتطور البلد، لا، الآن المسألة وصلت إلى مستوى أن الفساد إذا لم يحارب الفرد والأسرة ستتأثر بشكل مباشر. الأمر الثاني لتأمين المستقبل، وهذه أمور سنسعى أن نفصل فيها، هو فهم واستيعاب المتغيرات الإقليمية والعالمية ثم انعكاسها علينا في الداخل. صحيح هي أمور تحدث خارج الحدود، ولكن كل انعكاساتها تصب داخل الحدود. أبسطها وأقربها الأزمات الاقتصادية العالمية، مثلا على سبيل المثال في 2008 الحرب الروسية الأوكرانية وانعكاسها علينا، وأشياء كثيرة، بل حتى في الجوانب الثقافية ما يحدث من حركات ثقافية منحرفة في أقصى العالم مثل حركة الشذوذ وغيره، نجد لها صدى في دولنا وفي محيطنا وفي حتى مدارسنا وإلى آخره. فإذا تأمين المستقبل يقتضي محاربة الفساد، تأمين المستقبل يقتضي فهم واستيعاب المتغيرات الخارجية، وأيضا تأمين المستقبل يقتضي الإصلاح السياسي. يجب أن ندرس احنا شنو سوينا من 62 للحين، من أنشأنا، ما أبي أروح قبل 1921 أو 38 أو غيره، أنا أقول من عام 1962 لما أصبح عندنا دستور. كيف تعاملنا مع هذا الدستور؟ كيف كرسنا قيم هذا الدستور؟ كيف حققنا الغايات التشريعية في هذا الدستور؟ لذلك هكذا أنا أفهم المدخل إلى عالم السياسة. أنا أفهم المدخل إلى عالم السياسة من خلال الإنسان، من خلال الأسرة. عندما أنظر للتعليم، للاقتصاد، للمستقبل، لكل ما ذكرت سابقا، أنا أنظر له من خلال الإنسان الكويتي، أنا أنظر له من خلال الأسرة الكويتية. ولذلك وبهذا التسلسل وبهذه المقدمات والنتائج أنا أفهم عالم السياسة ولماذا نلج وندخل إلى المعترك السياسي. فأنت كفرد وأنت كأسرة يجب أن يكون لديك اقتصاد متين، ويجب أن يكون لديك تعليم راقي، ويجب أن يكون لديك خدمات صحية متقدمة، ويجب أن تملك ثقافة صحية، ثقافة عامة صحية، ويجب أن يؤمن لك مستقبل بلدك وبالتالي مستقبلك من خلال أولا محاربة الفساد، وثانيا من خلال الاستعداد المسبق لأي تحديات سياسية أو اقتصادية أو غيرها تحدث خارج الحدود ولكنها تؤثر على ما هو داخل الحدود. وبالتأكيد البند الثالث في تأمين المستقبل هو الإصلاح السياسي. وبطبيعة الحال فهذه البنود، الأسرة، الاقتصاد، التعليم، الصحة، الثقافة العامة، ضمانات المستقبل، تحت كل بند من هذه البنود هناك تفصيلات كثيرة نستطيع أن نتحدث فيها. فمن خلال فهمها هذه البنود وارتباطاتها، ومن خلال استيعابها، ومن خلال فهم واستيعاب
الاختلالات التي يعانيها كل بند من البنود التي ذكرناها، نستطيع أولا أن نشخص المشكلة، ثانيا نستطيع أن نكون رؤية حول الحل المطلوب، ثالثا نستطيع أن نسير في جادة الإصلاح والتنمية والاستقرار. بدون هذا الفهم المسبق نحن نتكلم عن شيء ما نقدر نقيسه، وفي علم الإدارة يقال ما لا يمكن قياسه لا يمكن تطويره. فأول شيء يجب أن نضع إيدنا على شيء ملموس، وهذه المقدمة أتصور تحقق ذلك. إذن الدستور الكويتي الذي يدعي الكثيرون أنهم حماته هو بذاته يستهدف بناء حضارة مسخرة للإنسان الكويتي وللأسرة الكويتية كي تأخذ مكانها المشرف بين الأمم. ونحن كبلد نملك كل المقومات كي نحقق لوطننا هذه المكانة الحضارية المرموقة التي يقف فيها الإنسان الكويتي شامخا بين شعوب الأمم. فنحن نملك العقول، ونملك الكوادر البشرية، ونملك الثروة التي جعلتنا من أغنى دول العالم، ونملك الموقع الجغرافي، ونملك العلاقات والسمعة، العلاقات الدولية والسمعة الطيبة بين الدول. لكن السؤال الذي يطرح نفسه، نحن كأمة، نحن كسلطة، نحن كحكومة، نحن كبرلمان، كيف تعاملنا مع الدستور؟ كيف تعاملنا مع الأهداف الدستورية؟ كيف تعاملنا مع مواردنا البشرية من شباب وشابات؟ كيف تعاملنا مع ثرواتنا الوطنية واستثماراتنا الخارجية ومواردنا بشكل عام؟ كيف تعاملنا مع الاقتصاد والتعليم والصحة؟ كيف حصلنا أخلاقياتنا وثقافتنا العامة؟ كيف أمنا مستقبلنا في عالم تتفجر فيه الصراعات؟ كيف تعاملنا مع الكويت؟ كيف تعاملنا مع هذا البلد؟ إلى أي مدى حافظنا عليه؟ وإلى أي مدى وبأي نسبة ضيعناه؟ وإحنا من هني باتجاه المستقبل إحنا وين رايحين؟ المحافظة على الكويت وعلى مستقبلها تقتضي إعادة النظر في كل المسارات اللي احنا تكلمنا فيها قبل قليل، وتقتضي أن نبدأ أولا بمحاربة الفساد. وهذا مع يعني حسن الطالع أن بعد خطاب سمو الأمير، طبعا احنا بفضل الله سبحانه وتعالى وأيضا أبوية سمو الأمير وسمو ولي العهد حظينا بمقابلتهم عدة مرات، ويتميز هذا العهد بالصراحة والشفافية. وكنا عندما نقابل سمو ولي العهد تحديدا هو يضع النقاط على الحروف بشكل واضح وبلا مواربة. والخطاب ما سبق هذا الخطاب كانت هناك حالة نفسية نعانيها كلنا ونلمسها، وهي حالة اليأس والإحباط والشعور بأننا باتجاه المجهول، قاعد نقفز باتجاه المجهول. لكن الخطاب، خطاب السامي لسمو الأمير الذي ألقاه سمو ولي العهد، أدخلنا إلى مرحلة جديدة من التفاؤل، أضاء لنا ضوء في نهاية النفق. والإجراءات التي تلت ذلك الخطاب من إيقاف المال السياسي الذي أغرق البلاد تمشية لأجندات معينة ولحسابات معينة، هذا تم إيقافه بشكل واضح. محاربة الفرعيات في هذه الانتخابات، كامل العنزي جزاه الله خير ومجموعة من إخواني البدون عندهم مطالبة أنا أتشرف بأن أوقع عليها. تفضل أبو أحمد، دقيقة واحدة يا أخوان، تفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. طبعا انتم عارفين اخواننا بالنسبه لقضيه البدون، هذه القضيه اللي صار لها اكثر من 70 سنه. تفضل. واحنا نشكر اخونا مبارك النجاده، المرشح مبارك صالح النجاده، الله يبيض وجهه. رجل يعني له مواقف وثابت على مواقفه. احنا يا اخوان القضيه هذه اللي يعاني منها 200,000 مظلوم محروم من ابسط الحقوق. احنا اليوم طبعا نبي نوصل رسالتنا الى سمو حل. يا اخي البعض
وأنا ما أبي أفصل، إن شاء الله سأسعى أن تكون لي ندوة خاصة عن هذا الموضوع قبل الانتخابات. تقولون مزورين، طيب ما في مشكلة، أنا راح أمشي وياكم في حسب ادعائكم. يا أخي عددهم 150,000، أنا أسألك 150,000 مزورين، وأنا أعتذر من هذه الفرضية، لكن أنا بمشي مع فرضية الجهاز المركزي. 150,000 إنسان مزورين، يا أخي أكو بلد في الدنيا يقبل أن يكون عنده 150,000 إنسان مزور بدون أن يتخذ أي خطوة لحل مشكلتهم؟ هل هذا يعقل؟ اليوم يا إخوان، ونحن كلنا بشر نخاف الله سبحانه وتعالى ونفكر في قبرنا وعاقبتنا، هل يعقل في بلد مثل الكويت يحرم أطفال من التعليم تحت ذريعة؟ أصلا يجب أن يحيدوا الأطفال في أي مشكلة تحصل، يحيد الأطفال، قوانين العالم تحيد الأطفال، تحبيهم. فيا شيخ أحمد، يا سمو رئيس مجلس الوزراء، وأنت ابن سمو الأمير الذي عرف بالطيبة، عرف بتدينه، عرف بأخلاقه، عرف بحب أهل الكويت له، يجب أن تتدخل. مثل ما أنتم في قرار واحد، في خطوة واحدة غيرت وجه الكويت السياسي، تستطيعون بكل بساطة. وأنا أقسم لكم، أسهل لكم المشكلة، أقسمها إلى مستويين. هناك مستوى الحاجات الإنسانية التي لا مفر ولا يستغني عنها أي إنسان، مثل الأوراق الثبوتية. يا أخي بطاقة شنو قيمتها؟ بطاقة، أولا أنتم مصرين كجهاز المركزي، مصر أن لا أحد يستلم بطاقة إلا لما يوقع على إقرار بأنه يتبع جنسية معينة. أول شيء أنا أطمنكم، ترى هذا الإقرار حتى لو بصموه، حتى لو سووا، لا قيمة قانونية له. لماذا لا قيمة قانونية له؟ لأنه مأخوذ تحت الإكراه، مأخوذ تحت الجبر، فهو ما له أي قيمة. ثانيا، بدال لا تضيعون وقتكم في إلزامهم في إقرار على جنسيات تلك الدول لا تعترف فيها ولا تعترف فيهم كأتباع لها، أنت في الجهاز عندك مثبت، يعني سواء هو أقر ولا ما أقر، أنت ملبسه جنسية وخالص، مسميه عراقي، مسميه سوري، مسميه إلى آخره. فبالتالي شنو قيمة هذا الإقرار؟ هذا لا يقدم ولا يؤخر، ولكن أنت فقط قاعد تناكفه في معيشته، تريد أن توصل لحافة اليأس في حياته، ولا تريد أن تفرج منه. وتستغرب أن البعض يتجه إلى الانتحار أو إلى الجريمة أو إلى الخطأ. البدون كلهم، مجتمع البدون، أنا جلست في بيوتهم، كلهم أصدقائي، إخواني، أنا مدى من 2012 إلى الآن لم أترك قضية البدون طرفة عين، وعرفتهم عن قرب. ناس يخافون الله، ناس أولاد أصل، ناس تحب الكويت ولا ترى بلد لها غير الكويت. هؤلاء يجب أن تحترم إنسانيتهم، هؤلاء يجب أن نخاف الله فيهم. وأيضا إذا لا نريد أن نخاف الله فيهم، يجب أن نخاف على الكويت. أنا أسأل 150,000 الذي تدعي أنهم مزورين، بعد 10 سنوات كثر راح يصير عددهم؟ متى ستحل مشكلتهم؟ متى؟ أنا عندي كلام كثير في هذا الصدد. وأيضا بالمناسبة، ضمن مجتمع البدون هناك الكويتيات اللواتي هن أمهات للبدون، وهؤلاء لهم حق انطلاقا من الدستور، هي مواطنة بالنهاية. وإذا أردت أن يعني تلبي حاجة المواطنة الكويتية، أسوة بالمواطن الكويتي، فماذا أهم من أولادها؟ فالخلاصة، هذا الملف تستطيعون أن تحلونه، ونحن نريد أن نتكامل معكم في حل هذا الملف. احنا ترى خلي يكون واضح، نحن لا ندعو إلى التجنيس العشوائي، ونحن أيضا لا ندعو إلى تحدي السلطات. احنا مو جايين نتهاوش مع الداخلية ولا الجهاز المركزي ولا غير الجهاز المركزي، لكن أنا قاعد أقول لك في ناس تئن، في ناس تتعذب، في ناس تموت كل يوم 1000 مرة، في ناس تتصل قسما بالله ما عندهم أكل في بيتهم، أمهات وآباء. ففي شيء لا يعقل، لا يعقل. وبالتالي يأتي مسؤول في الجهاز المركزي يجتمع في اللجان الخيرية، يقول لهم بوضوح، وهذا موجود باليوتيوب، يقول لهم احنا قاعد نمارس سياسة مع البدون عشان نجبرهم لإخراج جناسيهم، انتم قاعد تفسدون هذه الخطة من خلال مساعداتكم الإنسانية لهم. يا جماعة بالذمة هذا الشيء يعقل؟ هذا شيء يرضي أحد؟ احنا هذا الكويت، هذه أخلاق الكويت. هذا الملف الشائك تستطيع السلطة أن تعالجه،
وأيضا هناك ملفات أخرى كثيرة عالقة إن شاء الله ستكون هي أولوياتنا في المجلس القادم: الجانب الاقتصادي، الجانب الصحي، الجانب التعليمي. هناك تفاصيل لكن أرغب في يعني عدم الدخول في التفاصيل، لأن هي معظمها تفاصيل فنية قد لا تستهوي الكثيرين يعني. ولكن هناك قوانين يجب أن يعاد النظر فيها. على سبيل المثال أيضا قانون الجرائم الإلكترونية والقوانين المتعلقة في التعبير عن الرأي، أيضا هذه القوانين يجب أن يعاد النظر فيها، لأن احنا عندنا مجموعة كبيرة من شباب وشابات الكويت على تغريده هو قابع في السجون. انتم شفتوا كم واحد تدمر مستقبله بسبب سطرين هو كاتبهم. لنفرض انه اخطأ، لنفرض، هل يتناسب الخطأ في التعبير عن الرأي مع ان تدمر أسرة وتشردها وتوصلها ان هي تكون في اصقاع العالم خوفا من العودة للكويت؟ هذا شيء غير لا يعقل. الامر الثالث، لدينا ايضا ملف عالق وهو ملف المتقاعدين، ايضا يجب ان ينظر فيه، لان كما تعلمون يعني راتب المتقاعد اليوم اذا كان 1000 دينار فاذا قوته الشرائية ليست هي بعد 5 سنوات او 6 سنوات او 7 سنوات، لان هناك ارتباط في التضخم، وهذه مع شغلة يعرفون الاقتصاديين. فبالتالي ايضا المواطن الكويتي المتقاعد والمواطنة الكويتية المتقاعدة ايضا هؤلاء خدموا بما فيه الكفاية، وآن لهم يعني أن ينعموا بخيرات بلدهم بالحد المعقول. لا نزايد في هذا الموضوع، وبالتالي أيضا هذا من الملفات التي يجب أن يعاد النظر فيها. هناك كثير من القضايا كالتركيبة السكانية على سبيل المثال، هناك سياسة إعادة هيكلة القطاع العام بحيث أن نشجع الشباب الكويتي أن ينتقل إلى القطاع الخاص، وهذا أمر لا مفر منه، لأن أنتم تعرفين القطاع العام وموظفين الحكومة معظم موظفين الكويتيين هم موظفين دولة، وهذا قاعد يثقل أعباء ميزانية الدولة، فلا مفر من تشجيع الذهاب إلى القطاع الخاص، ولكن وفقا للسياسة منطقية. أنا واحد من الناس، أنا شخص من الأشخاص قبلت في الشعارات اللي طرحتها الدولة في تشجيع الشباب إلى الانتقال للقطاع الخاص. وإذا تذكرون أول ما بدأوا حطوا شعار اعتقد خله يتحدى، شيء كذي، زين عدل ابو عبد الله، هده خله يتحدى، هده خله يتحدى. طلع هذا هده خله يتحدى، هده خله يدش بالطوفه، هده خله يدش بالطوفه. شلون انت يعني تشجعني وانا واحد من الناس صدقت هالشعار ورحت يعني من 2006 تركت الحكومه وفتحت لي شركه على قدي وبلشت اشتغل مثل كثير من الشباب الكويتي. ولكن الدولة في الوقت الذي تريد الشباب الكويتي ينتقل إلى القطاع الخاص تتبنى سياسات تعزز مكاسب الشباب في القطاع الحكومي وتسبب هجرة معاكسة. ما أدري هذه الحكومة هي يعني حكومة واحدة ولا حكومتين ولا عندها يعني انفصام بالشخصية ولا شنو؟ شلون أنت تبي شيء ثم تطبق سياسة تعاكس ما تريد؟ هذا شيء غير مفهوم. بس أنا أفهم ليش هذا قاعد يصير باختصار، لأن احنا أصلا ما عندنا رؤية، والغالب علينا هو التخبط والارتجال، وكل وزير لا يوجد فريق حكومي، كل وزير هو جزيرة ودولة مستقلة بذاتها، وكثير منكم اللي كانوا في مناصب شاهدوا هذا وشافوه بأم أعينهم. الخلاصة هناك ملفات كثيرة عالقة. نحن بإذن الله إن شاء الله إذا وصلنا، أسلوبنا في العمل تحت قبة البرلمان هو الأسلوب الجماعي، ولكن رؤيتنا واضحة، مشروعنا واضح، أسلوبنا في العمل أيضا واضح. نحن ليس لدينا أي حاجز في التعامل مع أيا كان طالما المصلحة هي مصلحة وطنية، حتى وإن اختلف معنا ذلك النائب أو ذلك العضو في أفكار أو في أسلوب أو في منهج أو أيا كان. نحن إن شاء الله يدنا ممدودة للجميع، وسنقوم على يعني خلق قواسم مشتركة لأجل الكويت قدر الإمكان، وسنتحمل في سبيل ذلك أي خلينا نقول ضغط، أي عقبة سنسعى لتجاوزها. وأيضا بالنهاية عندي بعض الرسائل أريد أن أوجهها من خلال الإعلام، أن يا أخوان هذه فرصة حقيقية للإصلاح، فرصة حقيقية أن تتغير الكويت للأفضل. أنتم قاعد تشوفون الدول اللي دار مدارنا، فما الذي يمنعنا أن نتقدم في بلدنا؟ هذه فرصة، لكن هذه الفرصة أيضا مع الأسف يعني تعرقلها بعض الظواهر السلبية، خصوصا التي تشوب الانتخابات. هناك ظاهرة
شراء الأصوات ما زالت، والدليل كل يوم قاعد يعتقلون لهم شخص. يا أخوان أنا ودي أنبه على قضية. نعم إن شاء الله. أنا ودي أنبه على قضية. هذه القضية باختصار، النائب أو المرشح مهما قدم لك من خدمة، مهما قدم لك من خدمة، دخل ولدك جيش، نقله من مكان إلى مكان، أو حتى أعطاك فلوس، حاشاكم طبعا الآخرين، أعطاك فلوس مقابل التصويت، ترى أنت مو عينك اللي مكسورة له، هو عينه مكسورة لك، لأنك أنت أعطيته شيء قد اللي هو أعطاك ب10,000 ضعف. أنت دخلت مجلس الأمة وخليته مع الأسف يرثع في الفساد والاستفادة والتدفيع. فبالتالي إذا هو معطيك فلس أنت معطيه ملايين. فلا يصير عند أي أحد، وهذه رسالة للجميع من يسمع هذا الصوت، لا تشعر بانكسار أمامه. وإذا كان هناك شخص ما أخطأ وقبل أن يأخذ الفلوس، فأقسم بالله أنك أنت غير محاسب على أن تنكث في يمينك معه، أقسم بالله، لأن هذه أساسا عملية حرام من أولها إلى نهايتها. فبالتالي لا أحد يشعر أنه هو ملزم تجاه هذا الفاسد الذي يستخدم المال أو الذي يشتري الأصوات أو أيا كان. ابحث عن الشخص الذي يناسب هذه المرحلة لإصلاح وضع في الكويت. والنقطة الأخيرة، يا إخوان، يا أعزاء، يا جماعتي، يا أحبائي، يا أهل الدائرة الرابعة كلكم، نحن نرغب في أن نبحث عن شركاء في مشروع وطني أكثر مما نرغب بأن نبحث عن مجرد أصوات. نحن نريد أن يكون هناك مشروع وطني في الدائرة الرابعة ينطلق ليتعمم في الكويت كلها، يعالج كل مشاكل الكويت بإذن الله. فلذلك أنا أدعوكم، أنا أزعم هذا الزعم وأمد يدي للجميع لنكون شركاء في هذا المشروع الوطني، ولنبتعد عن الطرح الفئوي القبلي الطائفي إلى آخره، لأن اليوم الكويت بحاجة لنا كلنا، بحاجة لنا كلنا مجتمعين. فخلونا نضع أيدينا بأيدي الكويت ومن يمثل الكويت تمثيل يعني مناسب مشرف في مستقبلها، في حاضرها، في مستقبلها. وأنا أدعوكم يعني أن نستغل هذه الفرصة وهذا الظرف، ولا ننسى مجموعة من الملفات التي تنتظر منا التحرك. على سبيل المثال ملف العفو الذي يجب أن يستكمل، بدأ ولكن لم يستكمل، وهناك أسر وعوائل وأطفال ينتظرون آبائهم، ينتظرون إخوانهم، أخواتهم أن يعودوا إليهم سالمين غانمين، وأن يتم التعامل مع أن تحتضنهم الكويت مجددا. أيضا هناك قوانين كثيرة للأمانة قاعد تجيني تنبيهات، ولكن أنا أعتذر لا أستطيع يعني الدخول في كل التفاصيل. في الختام أنا أدعوكم إخواني وأخواتي، كل واحد يستطيع على الأقل أن يؤثر في محيطه، وكلكم راع ومسؤول عن رعيته، مسؤول عن نفسه ومسؤول عن محيطه. هذا المحيط الدين نصيحة تستطيع أن تنبهه، تنصحه، تقول له، توجهه بالاتجاه الصحيح، بالاتجاه الصحيح اللي تشوفه. أنا ما قاعد أتكلم عن نفسي، الذي تراه هو الأنسب تدفع الناس باتجاهه. وأنا أوجه كلمة أخيرة بأننا بإذن الله رغم اللي حصل في الأيام الأخيرة، أنا ماني الشخص يعني اللي أخاف، حتى لو كان الموضوع إذا حسيت أن موقفي يحتاج تضحية، فأنا ما عندي مشكلة في تقديم تضحية، حتى لو كان الموضوع يستدعي قضية أو يعني التواجد خلف القضبان، ما عندي مشكلة. وهذا ليس كلام مزايدات. أنا أزعم أنني إذا اقتنعت في أمر أمشي فيه إلى النهاية، ولتكن النتيجة ما تكون. وبهذه النفسية أنا أقدم نفسي لكم كدائرة رابعة وكأهل الكويت، بأنني ما أقتنع فيه بأنه يمثل مصلحة وطنية، لا أريد أن أقسم، ولكن أنا أتعهد أن أسير فيه إلى النهاية بمعية كل شريف في هذا البلد، بمعية كل وطني في هذا البلد، بمعية كل مخلص في هذا البلد. هذا هو التعهد الذي أنا أقول لكم، وهذا الصدق الذي أنا أسوق لكم، وأطلب في مقابلة شراكة في مشروع وطني وليس تصويت فقط. وإن شاء الله إذا شاء الله وصلنا إلى قبة البرلمان، فأنا منفتح على جميع المكونات، منفتح على جميع من هم تحت قبة البرلمان، بشرط أن يكون الأسلوب والغاية
والهدف وطني ويمثل مصلحة الكويت، ولن أكون إلا بإذن الله شجاع في قول كلمة الحق، ثابت في الموقف المطلوب، وإن شاء الله لا أتزعزع أبدا، وأعدكم بذلك، وأنا مستمر في هذا السبيل، وإن شاء الله أكون دائما في مستوى حسن ظنكم. وأنا رأيت بعض الأخوة الحين دشوا، كنت فاقدهم، ظاهر رايح زيارة ال40، الحمد لله على سلامتهم، زيارة 40 الإمام الحسين. هذا الإمام أو هذه الظاهرة أساسا التي أصبحت ظاهرة عالمية، والحسين عليه السلام حفيد رسول الله هو مدرسة نتعلم منها وننهل منها لكافة المسلمين، بل لكافة العالم. ومن المناسب أيضا طالما احنا تطرقنا إلى هذا الموضوع نرفع بعض الشعارات وبعض القيم التي علمنا إياها الإمام الحسين. أبرزها كونوا أحرارا في دنياكم، وأبرزها أنني خرجت لطلب الإصلاح. يجب أن نطالب بالإصلاح، وأن نأخذ هذا الإمام نبراس ونموذج الذي هو للبشرية كلها، لأن حسين مني وأنا من حسين. وإن شاء الله نحن مستمرين في هذا الدرب، درب الإصلاح والاستقرار والتنمية، وإن شاء الله نكون كلنا فداء لهذا البلد الطيب وأهله وتاريخه. ومن يقول، أختم بهذه الجملة، من يزايد علينا مع الأسف، نقول لا تضيع وقتك، ترى احنا ما قاعد نشوفك، ترى احنا ما قاعد نشوفك بصراحة، احنا ما قاعد نشوفك، احنا ما قاعد نشوفك. من يعتقد انه هو كويتي اكثر منا، انا للامانه يعني ما لا احب هذه اللغه، بس ما يخالف، ما دام هم يستخدمون هذه اللغه بكثره، وما دام هم ايضا يوصلون مراسيل من هني وهناك ان مبارك اسكت، ومبارك لا تتكلم وانت مشتبه، ودخولك في بعض القضايا ليس، الله بالخير. اول شيء انا لا احب هذه اللغه، لكن دام انتم استخدمتوا هذه اللغه الجاهليه فاسمعوا اللي بقوله. انا بحمد الله مبارك صالح النجاده في معركه الرقه اللي حصلت يمكن قبل 100 أو 150 سنة جدي استشهد فيها. في الحروب العربية أهلي قاتلوا فيها. في التحرير عندي أسرى من أهلي وقاتلوا أيضا في حرب التحرير. فإذا ومثل كثيرين، فمو لأنك أنت من مجموعة الكذا ولا 60 ولا 70 ولا 120 أنت أصبحت كويتي أكثر مني. أنا أعلمك الوطنية، أنا أدرسك الوطنية. وأنا أعلمك الوطنية المغلفة بالدين والإنسانية والأخلاق والقيم. فلذلك ما يحتاج ترسل مراسيل ولا يحتاج أن تخوفني، لأن بصراحة أكرر أنا لا أراك نهائيا، أنا لا أراك. ونحن بإذن الله مستمرين في هذا الدرب، ما نخاف إلا من رب العباد. وإحنا الحمد لله ننطلق من مدرسة ومن يعني ثقافة ومن مجموع عرف باستقامته ووطنيته ونظافته، وهذا الدرب بدأناه وسنكمله بكل رأس مرفوع وبكل شرف واستقامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اخواني الاعزاء مو قدركم، ولكن احنا يعني ندعوكم لتناول العشاء على شرفكم، وان شاء الله احنا مستمرين معاكم في هذا الدرب نعبره ايد بايد ان شاء الله. وان شاء الله الكويت من افضل الى افضل، وما تشوفون فيها الا كل خير ان شاء الله. تفضلوا على العشاء. بالدستور وبثوابت الدستور، والعودة للأمة كمصدر السلطات، وتقديم جملة من التعهدات التي تضمن مسيرة ديمقراطية يعني مستقيمة، لا تحتاج فيها السلطة للدخول في تكتيكات هي بموقعها الأبوي لا تحتاجها. هذه الخطوات بعثت لنا أمل نحن كشعب كويتي، وأتاحت لنا فرصة واسعة للإصلاح. ولكن يبقى السؤال، احنا من عام 1962 هناك تاريخ مسجل في أذهاننا، تاريخ في أحداث بطبيعة الحال تجعلنا نتوجس ونتساءل تساؤل مشروع: هل ما يحصل هو تكتيك، هو تصرف لتجاوز مرحلة، لتجاوز عقبة معينة، بل أكثر من ذلك، هل هو استدراج أم هو مسار ستكمل فيه الحكومة الجديدة
تستكمل فيه الحكومة الجديدة مسار الإصلاح في جميع الأبعاد التي أشرنا لها قبل قليل. نحن نتمنى أن يكون هذا المسار مسار استراتيجي. نحن سنضع أيدينا بأيدي حتى الحكومة القادمة وكل القوى السياسية وكل مكونات البرلمان القادم لإنجاح هذه الفرصة واستثمارها استثمار الأمثل. ولكن يجب أن يصل أيضا للحكومة بأننا قلقين، بأننا سعداء في هذه الخطوات، ولكن إلى الآن نريد ما يطمئن قلوبنا أكثر. ما يطمئن قلوبنا أكثر هو التشكيل الحكومي القادم وكيفية صياغة هذا التشكيل، ثم كيفية تعامل الحكومة القادمة مع جملة من الملفات، أبرزها ما ذكرته قبل قليل، وهناك ملفات أخرى سأتطرق إليها يعني بعد شوية. إذا تعاملت الحكومة، تم تشكيل الحكومة بشكل يختلف عن طرق تشكيل الحكومات السابقة، إذا كان برنامج عمل الحكومة برنامج ليس إنشائي وبرنامج مرتبط بزمن وبخطة زمنية واضحة المعالم، وإذا تعاملت الحكومة القادمة مع الملفات الحساسة الكثيرة بما فيها وأبرزها الفساد والإصلاح السياسي بشكل مختلف، ذيك الساعة نقول لا يا جماعة ابشروا والخير قدام وأول الغيث قطرة، وإحنا إن شاء الله مع السلطة ومع الحكومة. طبعا إحنا مع السلطة بس الحكومة غير السلطة، الحكومة شيء والسلطة شيء. نحن مع الحكومة في مسارها الإصلاحي، وإلا فالويه من الويه أبيض، وراح نرجع مرة ثانية إلى مسار المعارضة ومسار التصدي لأي خلل واهتزاز وإحباط يواجه الشعب الكويتي من خلال أداء الحكومة القادمة. إذن نحن ندعو الآن إلى التفاؤل، نحن ندعو الآن للتكامل مع الحكومة، نحن ندعو الآن لبعث رسائل بأننا مستعدين من خلال حسن الاختيار، من خلال إنجاح العملية الانتخابية، من خلال أداء واجبنا كشعب. لكن في 29/9 راح نكون سوينا اللي علينا، وبعدين في 30/9 تبدي الكرة ترجع إلى الحكومة، وسنرى كيف تؤدي وسنرى كيف تعمل، ثم لكل حادث حديث. ولكن احنا مستعدين. هناك من جملة من الملفات ما لم تحل، فبالتأكيد سنتعامل مع الحكومة بالأدوات الدستورية المتاحة. طبعا أنا شخصيا إذا أراد الله سبحانه وتعالى ووفق الله عز وجل أن نكون تحت قبة البرلمان، فأنا أكثر إنسان أمقت المزايدات، وأنا أكثر إنسان أمقت التمثيل السياسي، وأنا أكثر إنسان أمقت عدم احترام عقول الناس. ولذلك أنا أول شيء أتكلم بما يعكس احترامي لعقول الناس واحترامي للشعب الكويتي ككل. ولكن بطبيعة الحال هناك مسؤولية وطنية، مسؤولية شرعية، مسؤولية أخلاقية، ومسؤولية أيضا تاريخية، لأننا نمر في منعطف. هذا المنعطف ما لم يستغل الاستغلال الأمثل، ترى إحنا لا عالميا ولا إقليميا ولا محليا ترى إحنا في حال مطمئن، لا، إحنا في حال مؤشرات القلق في كثيرة، سواء إذا اتجهنا عالميا في التحديات الاقتصادية، وأنتم تعرفون صراع الأقطاب اللي قاعد يصير في العالم، وانتقال وإعادة تموضع، خلينا نقول، وإعادة توزيع القوة عالميا ما بين أمريكا والصين وروسيا وإلى آخره، وهذا الصراع المحتدم، ولا نعلم إلى أين سيأخذ العالم، ولكن نعلم أن هناك صراع قادم، وهذا الصراع في حال حدوثه أكثر وتطوره أكثر بلا شك، ونحن دولة صغيرة نقطة في هذا البحر، لا شك سنتأثر به سلبا. ولذلك يجب أن نستعد. وبالمناسبة التحدي الاقتصادي هو التحدي الأبرز، ولذلك دول مثل السعودية، الإمارات العربية المتحدة، بعض الدول المحيطة سبقونا في التحوط لهذا التحدي القادم، سبقونا واتخذوا إجراءات واضحة. ولذلك وضعنا الاقتصادي يجب أن يوضع على الطاولة ويكون من أولويات المجلس القادم والحكومة القادمة. ويجب أن نحصن البلد. رحمة الله عليه الشيخ جابر الأحمد الأمير الأسبق للكويت، كنت أسأل أحد النواب السابقين، كان في نوع من في تلك الفترة، الحين ما أتذكر السنة على وجه الدقة، ولكن كان هناك أيضا صراع في المجلس وصوت عالي وإلى آخره.
فهم في هذه الأثناء قابلوا سمو الأمير الراحل رحمة الله عليه. فكنت أسأل أحد النواب المخضرمين الكبار أن شنو اللي دار بينكم وبينه بين سمو الأمير، لأن أنتم عارفين سمو الأمير الشيخ جابر يعني كثير الفعل قليل الكلام، يعني ما عنده كثرة مقابلات وإلى آخره، ولكن أفعاله والمؤسسات التي هو التي يعني صنعها وأخرجها إلى النور هي كثيرة، يعني التأبينات وغيره، يعني القائمة تطول. فقال كلمة لفتت نظري، قال سمو الأمير يقول أنا ما عندي مشكلة في هذا الصوت العالي قاعد يصير، وما عندي مشكلة حتى في هذا الشد والجذب اللي قاعد يصير في مجلس الأمة، أهل الكويت يعرفون شو يقولون، وأنا ما عندي مشكلة في هذا. أنا أبي الاقتصاد يكون متين، لأن إذا كان الاقتصاد متين، هذا متانة الاقتصاد تستطيع أن تعالج مجموعة كبيرة من الإشكالات، بل حتى هذا الصخب والشد والجذب الذي يحدث تحت قبة مجلس الأمة بالإمكان أن نعالجه بطريقة أو بأخرى، بالإمكان حتى امتصاص غضب الناس، بس يجب أن يكون في البداية عندنا اقتصاد متين. فإذا موضوع الاقتصاد والتحديات القادمة يجب أن توضع تحت المجهر. ومن هنا أقول نحن في عام 2012 لما كنا أعضاء في مجلس الأمة، أنا شخصيا كنت عضو في لجنة الميزانيات والحساب الختامي. هذه اللجنة مهمتها أن تراقب ميزانيات جميع الوزارات والهيئات، وبالتالي في كل اجتماع تحضر جهة حكومية أمام اللجنة، وعلى يمينها خبراء اللجنة المحاسبين، وعلى يسارها اللي هو ديوان المحاسبة. من الأمور التي لفتت نظري عندما يحضر الكادر الوزاري ممثلا في وكيل الوزارة في الغالب والوكلاء المساعدين وبعض المدراء، لفت نظري كم الشباب. تخيلوا يا أخوان، احنا في كل اجتماع نقابل هيئة مختلفة ووزارة مختلفة، هناك كم من الشباب الكويتي الرائع المثقف المتعلم في أرقى الجامعات. ولكن مشكلة هؤلاء الشباب، مشكلة تلك العقول، أن الجانب السياسي لا يحمي الجانب الفني. بمعنى أوضح أكثر، نحن لدينا وزير، لدينا وكيل، لدينا وكلاء مساعدين. هؤلاء عندما يرغبون بمحاربة الفساد، عندما يرغبون بتطوير البلد، عندما يرغبون بتطبيق ما تعلموه في الجامعات من علم، دائما ظهورهم مكشوفة. إذا مارسوا الإصلاح فهم كبش الفداء الأول أمام منه؟ أمام السياسيين. وبالتالي مهمة السياسي يفترض بما فيهم أعضاء مجلس الأمة هو حماية الرأي الفني، حماية هؤلاء العقول، حماية هؤلاء المصلحين. بالمناسبة أنا أشوف أخ عزيز وجليل كان هو وراء إنشاء قانون المحاسبين الماليين، يعني لو كانت تتاح الفرصة لخليته، أو لو كان المجال يسع لقلت له يشرح معاناتهم شلون استطاعوا أن يجعلون هذا القانون يرى النور، ومعاناتهم حتى بعد تطبيقه. لكن هذه قصة ثانية قد نجد وقت آخر أن نقولها. الخلاصة، احنا بالكويت نملك العقول، الوزارات والجهات الرسمية تعج بالعقول الطيبة والمتميزة من أهل الكويت، ولكن من يحمي هذه العقول عندما تريد أن تمارس الإصلاح، عندما تريد أن تطبق محاربة الفساد؟ أنا شخصيا أعرف شخص، وشخص عزيز وذكر اسمه بالإعلام، الأخ عبد الأمير حبيب، عندما أراد أن يتصدى لظاهرة معينة رآها أنها من مظاهر الفساد، هو الذي عوقب وليس الجهة التي اشتكى بحقها. فهل ما حصل مع تجربة الأخ عبد الأمير حبيب في وزارة الصحة تشجع الآخرين على محاربة الفساد؟ أشك في ذلك، أشك في ذلك حيل. ولذلك كثير ممن يرغب في التطوير في الأجهزة الحكومة، ممن يرغب في محاربة الفساد، أول عائق قدامه هو أن ظهري مكشوف وأنا سأصبح ضحية لأي خطوة أخطوها في مجال التطوير أو محاربة الفساد. في هذا السياق، من الملفات الكثيرة العالقة التي نتمنى على الحكومة أن تبادر وتضع لها حل، أنا أوجه ندائي بالذات إلى سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ أحمد النواف. يا شيخ أحمد النواف، نحن لم نجربك في منصب سياسي سابق. أنت كنت شخص عسكري، ثم من المناصب التي لم تكن سياسية التي تقلدتها أصبحت دفعة واحدة وفي خطوة واحدة رئيس مجلس وزراء. وعندما تكون رئيس مجلس الوزراء فأنت تتحمل على عاتقك تركة ثقيلة،
وأيضا تتحمل على عاتقك كل آمال وطموحات الشعب الكويتي. وأثبتت التجربة أنه عندما يكون هناك رجال دولة فبقرار واحد يتغير وجه الكويت، وبقرار واحد الشعب الكويتي ينتقل من حالة الإحباط واليأس إلى حالة الأمل والارتياح. وأنت عندما اتخذت قرارات، منها على سبيل المثال ما رافق هذه العملية الانتخابية من منع الفرعيات ومنع المال السياسي، بل حتى أكثر من ذلك منع الوزارات من استقبال المرشحين والنواب السابقين. وأنا شخص كمرشح الناس تقصدني في حوائجها، عندما اعتذر مني بعض المسؤولين كوكلاء ووكلاء مساعدين أن نعتذر لأن عندنا أوامر، أقسم بالله أن هذا الشيء سرني ما سأني، مع أن بعضهم هم أصدقائي المقربين وأمون عليهم، قالوا لي مبارك في تعليمات نعتذر عن استقبالك. قلت هذا زين بالعكس، لكن لا يكفي أن تقفون عند هذه النقطة، يجب أن تتطور هذه الحالة. ويبقى عليكم بألف عافية الناس لما تشكرنا في إنجاز معاملاتها، يبقى عليكم بالعافية خلي الناس تشكركم كحكومة، لكن بشرط أن تفتحوا أبوابكم. مو فقط الوزير ينزل مني ومنك، لا، يجب أن تفتحون أبوابكم للشعب الكويتي ولكل صاحب حاجة، ابتداء من الوزير إلى الوكيل إلى الوكلاء المساعدين إلى المدراء إلى المراقبين، وتمشون أمور الناس، وخلنا إحنا والشعب الكويتي يصفق لكم. بالعكس أنتم حكومتنا ما عندنا مشكلة في هذا، وليس بالضرورة أن يكون قضاء حوائج الناس عن طريق النائب، ولكن إذا كان هذا الأسلوب هو فقط يعني سيستمر للحد من سلطة النائب ومضايقته، وخلينا نقول يعني إظهاره بمظهر المفلس أمام الشعب الكويتي، لا، ذيك الساعة صار راح يصير فيها كلام آخر، وراح يصير فيها أسلوب آخر أيضا في التعاطي. لكن إحنا في هذه اللحظة سنحسن الظن ونقول هذا جزء من الإصلاح، ونتمنى أن نرى غد أفضل في التعامل مع هذه الأمور. من ضمن الأمور التي يجب، يا سمو رئيس مجلس الوزراء، احنا بلد يسمى بلد الإنسانية. ثانيا، تاريخ الكويت منذ ما قبل النفط، منذ نشأة الكويت قبل 300 سنة أو أكثر، الكويت كانت بلد أهلها يتميز بالطيبة. امرأة على زمن الرسول أفضل الصلاة والسلام عليه، أرواحنا له الفداء، حبست هرة دخلت النار بهذه الهرة، فما بالك احنا 200,000 محروم من أبسط الحقوق. اليوم الناشد رئيس مجلس الوزراء الشيخ أحمد النواف اللي يقول في قاموسي لن يظلم أحد. احنا اليوم مظلومين، أبنائنا لا يدرسون، عندنا بنات منعت من الزواج، حرمتوا علينا شرع الله. هذه حقيقة يا أخوان، أنا استأذنت من أخوي مبارك النجادة للأمانة، وحنا كل احترام وتقدير للأخ الفاضل مبارك النجادة على مواقفه المشرفة. يعلم الله أنا مش يعني بالنسبة للأخ مبارك النجادة أنا مش مفتاح انتخابي، لكن يعلم الله مواقفه تشرف سواء ماديا ومعنويا. انا مفتاح انتخابي لك، مو الله يسلمك ويطول عمرك، تشرف يعلم الله. لكن والله يا اخوان هذا الظلم اللي واقع علينا، احنا شنو يعني؟ انا اللي اكلمكم يعني احنا مسجونين. هذه القضيه من سجن فيها؟ سجن فيها الاخ طلال العميزي الله يطول عمره، معلم اجيال، سجن فيها الدكتور، سجن فيها الاخ الفاضل مبارك النجادة، سجنوا عندنا دكاترة. هذه والله حقيقة يعني قضية البدون قضية يعني حق الأرقام اللي يدش فيها يدش السجن. صحيح. لكن أهلا بالسجن ما دام أنا أدافع عن المظلومين، أسجن أنا وأبنائي وأكون من المسجونين، والله لي الفخر. يعلم الله. احنا الناشد بكل احترام وكل تقدير إلى هذا إلى رئيس مجلس الوزراء سمو الشيخ أحمد النواف، اللي أنا كنت أحد من يحرس هذا البيت، بيت الشيخ الله يطول عمره الشيخ نواف الأحمد. أنا كنت بالداخلية عريف، كنت أستلم عند البيت هذا، أنا مالحت البيت هذا، أكلت في البيت هذا. إحنا خير مؤتمن البدون اللي ينعتونا بعض الناس يقولون أنتم مرتزقة. إحنا اللي دافعنا عن الشيخ جابر الله يرحمه واستشهدوا منا الكثير. أنا اليوم أناشد رئيس مجلس الوزراء سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ أحمد النواف الله يطول عمره ويبارك فيه. احنا والله
وقع علينا الظلم، وقع على 200,000 شخص مظلوم محروم من أبسط الحقوق. اليوم أنا عندي وثيقة رايح أمر فيها على إخواني الكويتيين كلهم، ما نبي منكم شيء. طبعا أنا قدمت قوانين بعض إخواننا المرشحين، للأمانة ما حد وقع على بعد إذنك أبو أحمد. بس أنا أقرأ إيه احنا نكتب أحمد، بس بقول عندي تعليق بسيط. تفضل. خليك أبو أحمد. بالنسبة حق هذه الوثيقة اللي ما وقع عليها حد، أنا متأكد أن أكو شرفاء كثيرين سيوقعون عليها، وإحنا بسم الله وعلى بركة الله أول من سنوقع على هذه الوثيقة. دقيقة أقرأ عشان راح يطول، بس نقراها بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فننبئكم بما كنتم تعملون. سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ أحمد النواف الأحمد الجابر الصباح الموقر، وثيقة بلد الإنسانية. نحن الموقعين أدناه نتقدم لسموكم بوثيقة بلد الإنسانية نظرا للظروف السياسية والإنسانية والاجتماعية التي تحيط بقضية أبناء الكويت البدون منذ أمد بعيد، كمشكلة تؤرق هاجس دولة الكويت أمام المجتمع الدولي والهيئات الحقوقية الدولية، وحفاظا على سمعة واسم دولة الكويت العزيزة وحفاظا على دولة الكويت الغالية. أنا النظر شوي للأمانة. خل أساعدك. لذا نتطلع إلى هذا الوقت الراهن عندك ابو احمد تقول لي وين وصلت؟ لا بدون نظاره ما يشوف وين وصلت. بس يا ابو لا من اول اقراها. لا ماكو مشكله. لذا نتطلع في هذا الوقت الراهن لنيل سموك الكريم، سموكم الكريم على ثقه القياده السياسيه لرئاسه الحكومه الكويتيه في المرحله الحاليه، الذي هو محل ثقه وتقدير واعتزاز الشعب الكويتي بجميع اطيافه. وعليه من منطلق هذا الامر، راح اتجاوز شوي بعض الامور، وعليه من منطلق هذا الامر والواجب الانساني والوطني الذي يحتم علينا نحن ابناء الشعب الكويتي ان نقف مع حق ابناء هذه الفئه الذين قدموا الغالي والنفيس من اجل تراب هذه الوطن. نرفع لسموكم الكريم هذه الوثيقه التي اطلق عليها بوثيقه بلد الانسانيه لتاكيد وترسيخ اللقب الانساني ودور دوله الكويت في خضم العمل الانساني الذي حظيت به امام العالم. وعليه نحن الموقعين أدناه ندعم حل ملف قضية أبناء الكويت البدون، وقرين كل اسم منا نؤيد بالتوقيع على ذلك. وأنا بكل شرف وبكل فخر وبكل تواضع أيضا أوقع على هذه الوثيقة، وأدعو جميع المرشحين للتوقيع عليه. خليه يوقع أول شيء أبو إن شاء الله. أنا والله ما أشوف الأمانة يعني. خليه يوقع أول شيء إن شاء الله. خليه يوقع إن شاء الله. إن شاء الله. ترى أخونا مبارك القفيدي أيضا مرشح، مبارك القفيدي الرشيدي أيضا مرشح، وأيضا أنا أدعوه وهو يعني مستعد للتوقيع. تفضل أخوي مبارك، تفضل. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي، بس وين السماعات؟ زين استاذي السماعات شغاله؟ يلا حيا حبيبتي، بس خليك مني. صالح اكو قلم هناك، عطني اياه قلم. يلا بس شغلنا السماعات. يلا عبد اللطيف تعال. وين انت بتقعد انت بعدين؟ لا راح اوقف عادي. ما تتعب؟ لا عادي. يلا اوقف مني. تست.
بسم الله الرحمن الرحيم. شغال؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كذي ما اقدر امسكها من شيء. يلا والله يكون افضل. يصير ترى ندني كذي، هذا دني هذا بس كذي كذي. الحين بدينا ولا بعد؟ هي احسن، انطر لا تبدي. انا ما اعرف اقرا من ورقه الصراحه، بس هالمره بنجرب نقرا من ورقه، خلينا نشوف شلون. شوف الصوت عندك بينهم بصائر راح كذا تنزل فيها نفس جمال عبد الناصر، ها شويه من ورقه وشويه. يعني عقب المباحث النيابيه، ما ادري المباحث الجنائيه وقعدتنا هناك لازم واحد يقرا من الورقه عشان لا يغلط. والله ما ادري، جاهزين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بس الصوت ضعيف، ترى الصوت ضعيف جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ضعيف وايد. بسم الله الرحمن الرحيم. تكلم حتى أراك. اوكي مو مشكلة. ها ايش راح يصير؟ تست تست تست.